اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صباح الفل، صباح الياسمين، صباح النشاط، صباح العجين واللت. احنا بنعجن بنلت بنلت العجينة، بس ما بنعجنش ونلت في الكلام. المهم بقى جايين النهاردة بفيديو جديد، وما تنسيش تحط اللايك، ولو بتشوفينا اول مرة اعملي اشتراك وفعلي الجرس. النهاردة بقى هنعجن شوية عجين كده ونخلي البيت كله. ها، عرفتوا انا هعمل ايه ولا لسه؟ يلا تعالوا هقول لكم انا هعمل ايه. انا هعمل النهارده فطير، بس هعمله بطريقه غير الطريقه اللي انا بعمل بيها الفطير. في ناس كتير جربت الطريقه بتاعتي وقالت لي بصراحه طريقه سهله وهايله ونتيجتها هايله وتحفه ومفيش بعد كده فطير. وفي ناس كمان من قطر جربوا الفطير برضو بتاعي وقالوا بصراحة كان تحفة. فتعالوا شوفوا بقى الطريقة اللي انا هعمل بيها النهاردة. دي طريقة سهلة برضو في فرد الفطير. إيه، لو ما عندكيش مثلا ترابيزة او طبلية زي احنا عندنا هنا في الفلاحين، الطبلية طبلية كبيرة بنفرد عليها اللي هي الفطيرة الكبيرة، وبعدين نطبق زي ما انتوا زي ما شفتوا معايا في الفيديوهات اللي قبل كده في عمايل الفطير. دي الطريقة دي بقى لو ما عندكيش بقى اللي هي الطبلية، فتقدري ان انت تعملي الطريقة دي. سهلة وبسيطة وما بتاخدش حاجة خالص. قلنا المكونات بتاعتنا ايه؟ ما قلناش المكونات بتاعتنا ايه. المكونات بتاعتنا كيلو دقيق وكوبايتين من الدقيق، عليهم كوبايتين برضو من الدقيق. هياخدوا معايا 3 كوبايات من المية، ومعلقة صغيرة من الملح، ومعلقة برضو من العسل الابيض. ممكن بدل العسل الابيض تحطي معلقة سكر. هنعمل هنا ايه؟ واحدة كبيرة كده الام بتاعتهم ديت امهم، وهنعمل جنبها 20 واحدة صغيرة زي الليمونة كده، دي زي البرتقانة، وهنعمل الصغيرين زي الليمونة كده بالظبط. اظن ان انتوا عرفتوا دلوقتي انا بعمل بطريقة مين. اللي عرف بقى انا بعمل بطريقة مين يكتب لي في الكومنتات. المهم ان انا جربت الطريقة وبصراحة هايلة وتحفة. واول مرة كمان اعمل الفطير عندي في فرن بوتاجاز، وطلعت النتيجة بتاعته حلوة قوي. بصراحة انا كنت بخاف جدا ان انا اعمل الفطير بتاعي في الفرن بتاع البوتاجاز. بحس كده ان الفرن ممكن ينشف الفطيرة معايا وما تبقاش طالعة كده حلوة يعني. حاسة ان هي تطلع مكتومة وفي نفس الوقت ناشفة. بس بصراحة لما جربت الفطير في فرن البوتاجاز طلع هايل. تحفة تحفة. ورغم ان الفرن بتاعي ما بيشتغلش غير من تحت بس، يعني يا يشغل فوق يا شغل تحت، هو زرار واحد بيشغل بس تحت وفوق. المهم هنا ايه، بعد العجينة بتاعتي بقى ملتتها كده حلو وسبتها ترتاح. جبت بقى الام بتاعتهم امهم بقى الكبيرة، وفردتها كده في الصاج زي ما انتوا شايفين كده. هبتدي ان انا افردها خالص كده واخليها رقيقة خالص خالص خالص. اول ما ابتديت كده ما كانش العجينة لسه برضو ارتاحت الارتياح اللي هو يعني المفروض ان احنا نسيبها مدة اطول من كده. انما تاني صاج كان ما شاء الله ماشية معايا زي الفل. اهم حاجة في الفطير بالذات لازم تلتي العجينة كويس قوي. لازم تبقى معاكي كده زي الاستك، وفي نفس الوقت تسيبيها ترتاح برضو وانت بتفرديها، عشان تيجي تفرديها ما تقطعش منك وتتفرد معاكي بكل سهولة. جبت هنا عندي زبدة وحطيت عليها برضو شوية زيت كده، واديتهم تسيحة صغيرة على النار بحيث ان ايه الزبدة كده تدوب شوية، يعني ما تبقاش مكتلة معايا وانا بفرد العجينة. بس ما سيحتهاش سيحتها خالص، يعني يا دوبك بس شممتها على النار كده. وبعدين بعوز بقى الحتة القرصة كده صغيرة كده، سمنة زبدة بالزيت كده زي ما انتوا شايفين، بحطها بغطسها في الحلة واطلعها وافردها زي ما انتوا شايفين كده. وبتتفرد معايا بكل سهولة. شوفوا، يعني انا كمان يعني بتحسوا ان انا بزقها كده بزحلقها كده بزفلطها، بتمشي معايا على الرخامة زي الفل. افردها كده بالراحة بالراحة بالراحة، وبعدين ابتدي ان انا ازحلقها بقى. تمشي معايا ازاي؟ لو اتقطعت منك مش مشكلة، لان ما الفطيرة برضو اللي احنا بنطبقها اللي هو نظام التطبيق ده كانت برضو بتتقطع مننا وكانت بتطلع زي الفل ومورقة وزي الفل. وبصراحة دي برضو كانت مورقة جدا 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 جدا. وان شاء الله لما تجربوها هتعجبكم. بس انا حبيت ان انا اجربها لكم واقول لكم برضو تجربتي معاها كانت عاملة ايه. بصراحة كانت هايلة كانت هايلة وطريقتها حلوة بصراحة يعني. بحيث يعني إن التطبيق مش هينفع عندي على الرخامة فوق في المطبخ. فانا حبيت بقى ان انا ايه اجرب بقى الوصفة دي. قلت نجرب بقى الوصفة دي ما يمكن تطلع حلوة وفي نفس الوقت سهلة. هي بتاخد وقت. فعلا هي بتاخد وقت في تبطيط العجينة الرقاقات اللي احنا بنحطها دي. بس نتيجتها حلوة وفي نفس الوقت ما يعني ما بتعكش الدنيا.
نطبقها كده وبعدين نقلبها بقى على الوش المساوي ونسيبها بقى ترتاح، مش هنفردها على طول طبعا. اوعي تفرديها على طول، لو فردتها على طول هتتقطع منك، ممكن تبقى معجنة كمان من جوه. سيبها ترتاح خالص عشان تمشي معاكي بكل سهولة. خدنا كمان القرصة الأم كمان فردناها في الصينية المدورة اهوت، وابتدينا ان احنا نعمل الرقات الصغيرة للصاج التاني. زي ما قلت لكم اهوت بدأت ان هي ايه تمشي معايا بكل سهولة. ما كانتش ارتاحت قوي يعني كانت عايزة سيكة صغيرة ترتاح كمان إيه عن ما كنا عاملينها اول مرة. شوفوا يعني ارتاحت معانا اهوت، شوفوا ماشية معايا بكل سهولة ازاي، ما شاء الله عليها تحفة. وريحة السمنة البلدي ايه يا سيدي بقولكوش، حاجة كده اخر جمال. اهي الحاجة الوحيدة اللي متغشتش اللبن والجبنة والسمنة. ولا وفي ناس بتبيع على فكرة زبدة برضو مغشوشة، بس طبعا في الفلاحين ما يندحكش عليهم. احنا عندنا هنا في الفلاحين طبعا في ناس معينة، وفي ناس يعني بنبقى عارفينهم بنجيب منهم زبدة. نطبق بقى بقيته كده خلصنا. انضف بقى الرخامة بتاعتي كده بمنديل من الدهون، لان ما ينفعش اعملها بالفوطة، بفوطة المطبخ هتروح مجلمطة خالص. كده خلصنا، اسيبهم بقى يرتاحوا. وبعد ما يرتاحوا بقى شوفوا بتمشي معايا بكل سهولة ازاي، تمشي معايا زي السكينة في الحلاوة، مفيش لا احلى ولا اجمل من كده. عندي قشطة اهي تحطها على الوش كده. بصراحة ما حبيتش ان انا احط قشطة من جوه عشان ما تبقاش سمينة قوي. احنا كلنا يعني كل اللي كل منها كان بياكل برضو بتصد، الفطير بيصد يا جماعة، لقمة منه بتصد. ادي فطيرة طلعت معايا اهيت اللي في الصاج المربع. هعمل هنا بقى اللي هي في الصاج المدور دي. انا عملت فطيرتين لان احنا اسرة برضو يعني مش كبيرة. فريتها اهوت ونحط بقى القشطة، ندخلها بقى الفرن. والفرن اهم حاجة على اعلى درجة حرارة، ويكون الفرن بتاعي مسخناه كويس قوي قبل ما احط الفطير عشان ما ينشفش مني. وشوفوا الفطير بقى طلع مفيش لا احلى ولا اجمل من كده. الفطير بتاعي بيتحدث عن نفسه. شوفوا الجمال، مفيش لا اجمل ولا احلى ولا اروع من كده. حاجة كده يعني مفيش يعني اقول لكم ايه بس حاجة كده تحفة بصراحة. يا سيدي يا سيدي على الفطير يا سيدي. يلا بقى هاتوا الجبنة الحادقة القديمة، وهاتوا كده العسل الاسود والعسل الابيض، وشمروا ايديكم وتعالوا يلا بألف هنا وألف شفا. يا سيدي يا سيدي على الجمال. شوفوا مورق ازاي وجميل ازاي، شوفوا. بس مش عارفة امسكه طبعا سخن جدا. فما تنسوش بقى تعملوا شير ولايك وسبسكرايب.